السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم في لاشين Algèbre en 5 minutes. Donc on va faire un vidéo sur le théorème des accroissements finis. Donc on va commencer par le théorème de Rolle. Donc c'est quoi le théorème de Rolle? Donc le théorème de Rolle nous dit si f est une fonction réelle de l'intervalle AB à valeur dans R, tel que, il vérifie trois conditions. Donc la première condition, f est continue sur l'intervalle fermé AB. Deuxième condition, f est dérivable sur le verre AP. Troisième point, f de A est égal à f de B. Donc si les trois conditions sont vérifiées, alors nécessairement il existe un C appartiennent à le verre AP, tel que f' de C est égal à 0. Donc c'est ça le théorème de Rolle. Donc pour la démonstration, donc elle est basée sur le résultat suivant. Toute fonction continue sur un intervalle fermé borné, il est borné et atteint ses bornes. Autrement dit, là, on a la fonction f qui est l'intervalle AB à valeur dans R. Les quand continue, alors f qui est borné et atteint ses bornes, c'est-à-dire il existe x1, x2 appartiennent à AB. AB fermé, tel que f dial x1, par exemple, qu'est-ce qu'on est yamine dial l'ensemble, c'est le minimum de f de x, tel que x appartient à AB. Le f de x2 a des sub dial l'ensemble, sub la max, puisqu'il atteint donc c'est max, f de x, tel que x appartient à AB. Voilà. Donc le résultat il y a la démonstration de le théorème de Rolle. Donc il suffit de prendre le max, مثلا هذا f' ديالو غتكون 0. Donc بالنسبه للشرح ديال هذا التيوريم، donc par exemple غادي ناخذ l'intervalle AP، donc عندنا R2، donc toujours غادي نسوبوزيهم بجوج بوزيتيف، سينو راه كيف كيف في اي بلاصه خديتي A وفي اي بلاصه خديتي B. Donc عندنا f de A كتساوي f de B. Donc مثلا غادي تكون هذه هي f de A اللي هي f de B، donc كيتساويو بجوج. ممكن تكون في أي بلاصة سي لا ميم شوز. مفهوم؟ دونك هنا سوبوزينا لهم اللي هما بجوج بوزيتيف، دونك f de A f de B. دونك هنا عندنا جوج الحالات، تقدر تكون f كونستونت. إلا كانت f كونستونت دونك غادي يكون لا كورب ديالها هي هادي. دونك أي سي خديتيها راه f' دو سي كتساوي صفر. f' دو سي كتساوي صفر كان كتساوي سي. حيت كونستونت كنعرفو بلي الاشتقاق ديال الكونستونت كتساوي صفر. لا ديريفي دون كونستونت إيت إيكال زيرو. دونك السي خدها في أي بلاصة بغيتي، هنا في أي بلاصة بغيتي سا مارش. إلا ما كانتش كونستونت شنو غادي يكون؟ غادي تكون عندنا A B f de A اللي هي f de B donc هذه f de A هذه f de B. donc f n'est pas constante، donc اما غادي تهبط شويه عاد غتطلع عند B، اما غادي تطلع وتهبط. دونك كاينين بزاف ديال الحالات، مي ليسونسيال ما غاديش تبقى ديما هنا، يعني ضروري غادي تطلع شويه عاد تهبط عند بي وتقدر تهبط عاوتاني حتى لهنا عاد تمشي عند بي. ليسونسيال هو ضروري غادي تغير. فهمت؟ دونك داك لو فيت ديك البلاصه فين غادي تطلع بزاف وغتولي تهبط هنا باغ اكزومبل في هذا لو بوين، تقدر تكون غير مره واحده دايره هذا الشكل، تقدر تكون دايرها بزاف د المرات. حتى هنا ما قلناش ليكزيستونس، ما قلناش لونيسيتي، يقدر يكونوا بزاف ديال لي سي على حساب داك الطلوع والهبوط ديال لا فونكسيون. الا كانت كتطلع وتهبط بزاف د المرات غادي يكونوا لي سي كثار. كانت هبطات طلعت مره واحده وهبطات غادي تكون ان يونيك سي. فوالا. دونك عاوتاني عندنا هذا كامل، عندنا هذا، دونك كلهم، حيت هنا لا فونكسيون كتبدل، كتولي كرواسونت شويه كترجع ديكرواسونت، باش داك البلاصه فين خصها ترجع تولي ديكرواسونت راه كتحبس شويه عاد كترجع، وتما فين لا ديريفي ديالها كتكون نول، حيت il change لو ستين لا ديريفي. هنا كرواسونت يعني لا ديريفي هنا غادي تكون بوزيتيف، هنا اف بريم غادي تكون بوزيتيف، هنا ديكرواسونت اف بريم غادي تكون نيجاتيف. اذا في هذه البلاصه حبسات باش ترجع من بوزيتيف للنيجاتيف، تما فين كتكون زيرو، هنا سي زيرو.
لا ميم شوز هنا ديكرواسونت اذا اف بريم غادي تكون نيجاتيف، هنا طلعت اذا اف بريم غادي تكون بوزيتيف. بويسكي لي كونتيني، لا كونتينيتي هي اللي كتعطينا لو فيت انها غادي تساوي اف بريم زيرو. الا ما كانتش لا كونتينيتي، الا ما كانتش لا كونتينيتي هادشي كامل ما خدامش. مفهوم؟ دونك باغ اكزومبل هنا عاوتاني غادي تكون زيرو، حيت هي ديكرواسونت يعني نيجاتيف، شويه طلعت بوزيتيف، يعني اوتوماتيكمون راه حبسات كانت منعدمه عاد رجعت باش تولي بوزيتيف. سي كلير؟ ونفس الحاجه. دونك لي رومارك اللي نقدروا نديرو على هاد التيوريم هما هادو. مثلا الا خدينا هاد ليكزامبل رومارك، الا خديتي لا فونكسيون اف كتمشي من اي انترفال بغيتي، مثلا غناخدو موان 1 ا فالور دون ار qui à chaque x vous lui associez la valeur absolue de x. Donc clair بلي لا فونكسيون f ديالنا اللي كونتيني، وعندنا f ديالنا قيس واحد f كونتيني سون بروبليم. f ديال موان 1 est égal à f de 1 est égal à 1 حيت لا valeur absolue ديال موان 1 هي 1 لا valeur absolue ديال 1 هي 1. دونك عندنا هاد دو كونديسيون موفرين 1 et 3 sont vérifiés، ولكن 2 ني با فيريفي. هاد جوج ماشي فيريفيي، داكشي علاش ما غاديش تعطينا ليكزيستونس ديال سي اف بريم دو اكس ايتيكال زيرو. هاد ليكواسيون ما عندهاش الحل. مفهوم؟ حيت ما عندناش لا ديريفابل، ما عندناش لا ديريفابيليتي دو اف سور لانترفال 0 1. هادي ني با ديريفابل في زيرو. ولا رسمنا لا كورب باش تلاحظوا داك المشكل اللي قلنا. دونك هادي موان 1، دونك نفس تقريبا لهاد الجهه هادي 1 هادي 1. دونك ليماج ديال موان 1 هي هادي، ليماج ديال 1 هي هادي. دونك لا كورب ديال لا فالور ابسولو هي هادي، دونك سيغمون هنا وسيغمون هنا. دونك هنا ماشي ديريفابل، يعني لا كورب ما دايرش هكا، داير هكا في. دونك لا طونجونت هنا غادي تكون دايره هكا، ولا طونجونت هنا غادي تكون دايره هكا، ما عندهاش نفس الطونجونت. هنا باش تكون ديريفابل هنا راه الا حسبتي لا ليميت ادغوات غتعطيك الطونجونت داير هكا، الا حسبتي هنا غتعطيك الطونجونت داير هكا. دونك سي لا ميم طونجونت، ولكن هنا لاحظت في الشكل ديال في، دونك ني با ديريفابل. هادشي ما غاديش يعطينا ليكزيستونس ديال اف بريم دو سي. دونك هنا اف بريم دو سي هنا ديكرواسونت، دونك غادي تكون ستريكتومون نيجاتيف اف بريم، وهنا غادي تكون كرواسونت دونك ستريكتومون بوزيتيف. ولكن هنا اف بريم ما كايناش، اكزيست با، دونك ما عندناش هاد السي. دونك لو تيوريم دي فالور دو رول ني با فيريفيي بالنسبه لا فونكسيون، حيت ماشي ديريفابل في لانترفال اوفير موان 1 دونك هاد لا كونديسيون هي تري تري امبورطون. ان اوتر اكزومبل اللي نقدروا نديرو بحال هنا هو لا فونكسيون جي، حتى هي كتمشي من لانترفال موان 1 ا فالور دون ار qui à chaque x vous lui associez la racine de la valeur absolue de x. دونك حتى هي نقدروا نرسموا لا كورب ديالها. دونك عندنا 1 موان 1، دونك هنا لو 1 دونك سي لا ميم شوز. دونك لا كورب ديالها كيولي داير بحال هكا، ماشي سيغمون كيكون مايل شويه، ولا كيكون مايل شويه ماشي قطعه. فهمت؟ ولكن ليسونسيال حتى هنا لا طونجونت كتكون دايره هكا، ولا طونجونت هنا كتكون دايره هكا. دونك ني با ديريفابل في زيرو، دونك هاد لا فونكسيون ني با ديريفابل في زيرو، دونك ما غاديش تكون سي تيل كو اف بريم دو سي ايكال زيرو. دونك الان غنديرو ان اكزرسيس، دونك اكزرسيس سور هاد لو تيوريم. دونك مثلا غناخد اف واحد لا فونكسيون كتمشي من واحد لانترفال ا بي ولا من ار ا فالور دون ار tout entier. Donc r a valeur dans r, on s'oppose à dérivable en fonction dérivable. Donc il est quand c'est dérivable, alors nécessairement il est continu. La dérivabilité est plus forte que la continuité. F dérivable tel que la condition telle que f prime de x différent de 0 quel que soit x appartient à r. يعني المشتقة ديال f ne s'annule pas. Montrer que f ne peut être périodique.
Donc, en fonction qui est dérivable, et sa dérivée non nulle, et nécessairement n'est pas périodique. يعني ما يمكنش تكون périodique. إلا كانت périodique ou dérivable, automatiquement غادي تكون عندنا l'existence ديال C تيل كو f prime de C est égal à 0. علاش؟ Donc غادي نديروها بالابسورد. Supposons que f est périodique, alors شنو معنى ديال périodique؟ donc كاين واحد لا période t, alors elle existe t positive tel que f de x plus t كتساوي f de x. بحال مثلا السينيس والكوسينيس كيكونوا périodique دو période de p، هاد t كتساوي de p. donc f de x plus t كتساوي f de x. alors هاد لا فونكسيون f اللي غادي تمشي من انترفال quel que soit x il appartient à R. alors elle existait quel que soit x, ceci pour tout x. donc غادي نفيكسي واحد x0 soit x0 appartient à R donc quelconque. غادي ناخذ l'intervalle من x0 حتى x0 plus t. voilà à valeur dans R qui à chaque x on lui associe f de x. يعني c'est la même fonction غير خديت la restriction ديالها لهاد l'intervalle. donc شنو غادي تكون عندي f ديال x0 حيت كتفيريفي هاد لا كونديسيون. donc c'est exactement f de x0 plus t. donc انا عندي f ديال a كتساوي f ديال b. عندي f continue sur R donc il est continu sur x0 plus t. عندي f dérivable sur R donc il est dérivable sur le verre x0 plus t. هي dérivable sur R donc اللي كان dérivable sur R كلها غادي تكون dérivable sur هاد l'intervalle حيت هذا il est inclus dans R. d'après théorème de Rolle, donc d'après théorème de Rolle, il existe C appartenant à l'intervalle x0 plus t, donc il est dans R, il est inclus R, tel que f' de C est égal à 0. absurde, f' de x différent de 0 pour tout x appartient à R. donc ما يمكنش تكون périodique. donc شنو هي لا ريسيبروك ديال هاد ليكزارسيس؟ هو هاد لا بروبوزيسيون اللي بغيت نسميها بروبوزيسيون هي الا كانت f périodique كتمشي من R à valeur dans R périodique dérivable بعدا périodique alors il existe C appartenant à P, à R, existe C appartenant à R, tel que f' ديال C كتساوي 0. يعني أي فونكسيون بيريوديك إلا كانت ديريفابل راه لا ديريفي ديالها غادي تكون نول في كيلكو بوان. مفهوم؟ وفي الحقيقة ما غاديش تكون غير في ان سول بوان حيت غادي يكونوا بزاف. كل انترفال ديال البيريود غادي تكون عندك واحد السي، الآخر غتكون السي، الآخر غتكون السي، على حساب شحال من انترفال كاين. دونك فوالا بالنسبه للتيوريم دو رول. دونك الا بغيتو ندير لا تيوريم دي زيكواسيون فيني خليوها ليا في الكومونتير، سينو غادي ندوز لالجبر عاد غنرجع ليها حيت لو تيوريم دي زيكواسيون فيني سي ان كا جينيرال ديال هذا لو تيوريم دو رول، وكنديمونطرو لو تيوريم دي زيكواسيون فيني فيا لو تيوريم دو رول. دونك à la vidéo prochaine ان شاء الله. ميرسي اي بون كوراج.